العامري في منطقة سعوان في محافظة صنعاء، والتي شهدت جريمة بشعة أثبتت قسوة الواقع الذي نعيشه، حيث اقتحم اللص القاتل هشام الصلوي منزلا في المنطقة ليقدم على ارتكاب مذبحة بشعة راح ضحيتها الطفلين إلياس مالك الجندبي العامري 7 سنوات وأخيه أنس 8 سنوات، بعد أن قتل جدتهما حرم المرحوم يوسف محمد الجندبي العامري الحجة حليمة البالغة من العمر 85 عاما. واختبأ تحته المجرم السفاح، وهذه هي الدماء ما زالت. استدعاء الأدلة الجنائية واستكمال جميع الأجهزة الأمنية من اقتحام الغرفة، فليفاوص رجال الأمن وقاموا بكسر الأبواب، فتفاجأنا بوجود ال3 الجثث مطروحة على الأرض والمتلبث ملطخ بالدماء ومختفي تحت السرير. قام رجال الأمن بالقبض عليهم. دخلت المنزل المنكوب تحيطني الأجواء من الكآبة والوحدة. التقيت أم الطفلين التي تجسد الألم والحزن في عينيها تقف في صمت قاتل، بينما بدا والد الأطفال المغترب مالك مهدي محمد قائد الجندبي العامري كظل مهموم يحمل كتلة ثقيلة من الوجع وكميات هائلة من الأحزان. رحت السوق اشتري هدايا لحفل التخرج حقهم. نعم. وعندما عدت إلى هنا وجدت الباب مسكر عليهم بالغرفة مع المجرم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال، ما زال الحزن ما يزال. حسبنا الله ونعم الوكيل. لعل القصاص قد يهدئ من أحزانكم ويخفف من أحزانكم، لكن نحتسبهم عند الله سبحانه وتعالى شهداء. شاهدت الأطفال يلعبون ويمرحون في فناء المنزل، وبدا لي وكأني أرى الطفلين إلياس وأنس يلعبان معهم في لحظات من المرح قبل أن تسلب منهم أرواحهم الطاهرة بصورة بشعة وأكثر وحشية. وجدت الأرجوحة لا تزال معلقة تتحرك إلى الأمام ثم إلى الخلف، وكأنها تذكرنا بضحكات الطفلين وضوء عيونهم البريئة. مشهد آخر تجلى إذ خرج إلينا من إحدى زوايا المنزل المكلوم أخوهما الثالث الطفل البراء بن مالك الجندبي العامري ذو 3 سنوات، ذلك الطفل الوحيد الذي نجا من هذه المذبحة. تخيم على ملامحه حكاية وجع وغصة ألم ربما لا تتحملها الجبال العاتية. وفي غرفة الضحية الحجة حليمة العامري كانت وسائلها الروحية ممثلة بسجادة الصلاة ومسبحة الاستغفار تزين غرفتها، مما يظهر القيم الروحية التي لم تسلب من هذه العائلة حتى في أحلك الظروف القاسية. لكن الصادم في هذا المشهد أن السجادة بدت ملطخة بدمائها ودماء الطفلين كشهداء عند ربهم يرزقون.